فهد انا جوعان كثير، شو رايك نطلب اكل؟ عندي فكرة أحسن، أنا متابع على الفيسبوك صفحة اسمها Nasrin's Kitchen، بتعمل وصفات بتجنن، ستيك مع mashed potato، فينا نجربها نعمل مثلها. حبيت كيف حاطة الجزرات. وفي عندي كمان، شوفي هي بنحلي بعدها. زاكية. كتير كتير شكلها حلو. يلا نقوم نجربهم. نجربهم. يلا. الله، طب ما انا كمان جعان.